هو ايه العبط ده؟ ما بتردش عليا ليه دي؟ الو. هو ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ايه اللي انا بعمله ده؟ بكلمك من الصبح مش بترد عليا ليه؟ ايوه، ما انا مش عايزه ارد. ده انت مع نفسك كده؟ لا انا تمام، مفيش حاجه. يعني انت شايفه ان طريقتك واسلوبك دي ما فيهاش حاجه؟ بقول لك ايه، عشان انا مش طايقاك وعفريت الدنيا كلها بتتنطط قدامي، فسيبني في حالي خالص. ايوه بقى، ده سببه ايه بقى ده؟ يعني اللي انت فيه ده بسبب ايه؟ هو ايه البرود اللي انت فيه ده؟ هو فين البرود ده يا برد؟ انا اللي بارد برضه، انا اللي بارد. بقول لك ايه، ما تجرب تقفل. يعني انت عايزاني اقفل؟ اقفل وما تتكلمش معايا تاني. انا مش فاهم في ايه الصراحه. انا امبارح لما كلمتك وانت كنت بتتعشي، ولما نمت وصحيت وايوه بقى كمل بقى. عايزاك بقى تسمعني كده وتلعلع لي. نمتوا ايه؟ ما انت اكيد مش عامله القصه دي كلها عشان انا نمت امبارح. لا مش عشان نمت امبارح، عشان نمت وسبتني، وانت بقالك كام يوم بترجع من الشغل وانا اخر اهتماماتك. فين اخر اهتماماتي ده بس يا حبيبتي؟ ما انا طالع عين امي بشتغل ليل نهار عشان ربنا يكرمني وابقى معاكي، وفي الاخر كل ده اخر اهتماماتي؟ ما في ايه بقى؟ ما حرام بقى، مش انت وايديني عليا بقى. بص بقول لك ايه، الكلام ده انا حافظاه. ايه الجديد بقى منه؟ الجديد انك انت وحشتيني. وانت كمان الصراحه وحشتني. بس برضه عمر، يعني انت امبارح اتعصبت عليا وانت عارف ان انا ما بحبش الطريقه دي. طب ما اتعصب عليكي وانت تستحمليني. انت عارفه ان انا بيجي عليا وقت وببقى مضغوط، وبعدين يعني انا ليا مين غيرك يعني يا حبيبي يستحملني؟ هو ايه ده؟ ما تسيب لي فرصه نكد، نزعل، نتخانق، نقطع، نرجع. ايه الكروته دي؟ وليه نضيع دقيقه من حياتنا بس فيها واحنا مش تمام؟ طب ما نضيع. انت وراك حاجه ولا ايه؟ لا انا تمام. انت تمام؟ انا تمام طول ما انت كمان تمام يعني. انا تمام. عامه عندك حق بصراحه. شفتي بقى؟ وبعدين يعني مثلا ما تصحيني كده اهو، ترخم عليا ونقعد نتكلم شويه وننام. فين المشكله؟ ما تبطلي تراكيك بقى. ما انت بتصعب عليا برضه. تموتي انت في النكد، تعشقي حاجه كده اسمها نكد. انت قصدك ان انا نكد؟ لا بالعكس. لا لو انت قصدك ان انا نكد قوي كده، طب ما تسيبني. انا ما قلتش كده على فكره. انت سمعتيني قلت كده؟ جرب تسيبني. ده انا بحب النكد وصاحب النكد وعيون النكد. هو في زي رقه النكد ده كده؟ ايوه كده. انت وبعدين صح، انت امبارح كنت قاعد لي على القهوه وسهرانه عادي، لكن تيجي عندي انا اصل الشغل ومش الشغل وانا طالع عين امي وما بنامش. طبعا، ما انا الحيطه المايله. بس ماشي، هتروح مني فين؟ ده هي اوضه وصاله. صحيح يا عمر، هو انت بتحبني ولا لا؟ عمر عمر اكيد بيكلم التانية.